أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. ما شاء الله ما شاء الله. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام. جميل ما شاء الله. جميل ما شاء الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر. مفتی خلیل شہاب الدین صاحب. إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم مفتی صاحب چې کوم آیات او انتخاب کړای دی د افغانستان طالبانو فتح حواله سره کړای دی تاسو دته भरपूर دات ورکړو. آمنين محلقين رؤوسكم
नाराय तकबीर, नाराय तकबीर। अमरत इस्लामी अफगानिस्तान, हुर्राए मिस्र, हुर्राए पाकिस्तान। آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا. ما شاء الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. ما شاء الله. حياك الله. جميل. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. ما شاء الله. حياك الله. جميل. जिंदाबाद, जिंदाबाद। هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ما شاء الله. ما شاء الله. حياك الله. ما شاء الله. محمد رسول الله. नाराय तकबीर, नाराय तकबीर। मुफ्ती शहाबुद्दीन साहब। محمد رسول الله.
والذين معه أشداء محمد رسول والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا. नाराए तकबीर, नाराए तकबीर। कारी उस्मान साहब, मुफ्ती शहाबुद्दीन साहब, जमीर उलमा इस्लाम। सीमाहुम في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل ما شاء الله ما شاء الله حياك الله جميل. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. كزرع أخرج شطأه فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم ما شاء الله ما شاء الله حياك الله يا وعد الله